السلام عليكم خوتي العزاز، تحياتي لكم كبيرة كبيرة. كي بقيتو كيبقاو وليداتكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد وصباح جديد. نتمنى يكون هذا الفيديو خفيف طريف على قلبكم وتقبلوه مني، وما تنساوش خوتي اللايكات وتعاليقكم زوينة. واللي جديد معايا اشترك في هذه القناة، الله يجعل ربي يوقف معكم ويخليكم لينا يا اغلى متتبعين. خليكم معايا غادي نشارك معكم الغديوه ديالنا البسيطة. الله يجعل ربي يوقف معكم يا اغلى متتبعين واحلى متتبعين ديالي. هادي يومين وانا غاسله، هو مخبع في الشبكة ما كيخلي شي الحمل. غادرتو دابا كان كيزرع حداه. رقيوق كياكلو دغيا. كياكلو، ها كيخلي. وهذا الزرع ديما مكم عايشه مع الزرع ما كتفاكش الزرع. هذا بغينا سميده. دابا هذا ديال السميده كتنقيه من الشعير. كنقيه من الشعير وانا غنخبزها غنوريها لهم. كتخلي غير الزرعه خصها فياش كاع الشعير. ها هو الشعير فين كتحيد هذا، واخا هو مزيان. انا حاطه الزراع وكندير الغداء. شعير. يعني ما قاعدة شي صحابكم كم عايشه ساهله. الغديوه ديالنا ما نتغداو. اخوتي هذيك الرزازيه اللي كتعشش. يلا اخوتي خليكم مع الفيديو ديالنا، الله يبارك فيكم. معاكم هانتوما اخوتي عزاز، البطاطا راني قشرتها وقطعتها باش غادي نقليها. تابعونا اخوتي العزاز على الغديوه ديالنا، غادي نقليها في الكامل من برا. يلا خليكم معايا. كما وعدتكم اخوتي العزاز غنقليو البطاطا هنا برا. نقليوها غير برا، ما كنديرو فوق ديالنا انا فوق البوطه تبقاي لي شي. هادشي واعر يا سلام. كديري العويفيه شوية قليها كتقلى على خاطرها. على خاطرها كنديرو العافية، حنا نديرو العافية. كدير الريحة ديال الدخان. تك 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 تك. نعم شاركوها معاهم. هانتوما خوتي العزاز، دابا الوالدة كتقلي بطاطا، انا عاوتاني غادي نحيد شوية ديال الخس باش نديرو شلاضه. الزوج ولد الحرام كاع ما خلاها بالصراحه. ديال المتتبعين هاد الوريدات. شوفوا النعيجه والبقيره ديال عمي مسكين جاهم الشمس اللي وراهم. هذا الخاص حيدت منه ذاك النهار يا صيفطتو صاحبتي مسكينه. يلا خليكم معايا نحيد شوية ديال الخس وهاني معاكم. هذه الليمونه راها دايرة شي حبات ديال الليمون. شوف تبارك الله، هذا شوف شحال د الليمونات. يلا خوتي خليكم مع الفيديو ديالي، كنتمنى يكون خفيف طرف على قلبكم. ها انتم خوتي يعني حيدت شي تبارك الله باقي بالحليب ديالي، ما خرجتش معايا الموس غير طرطقته. شي هانتوما خليكم معايا اغلب المتتبعين ديالي. دخلوا نصايبوه مع هادشي كيجي زوين. هانتوما خوتي ها البطاطا كتقلى بالقلايه الثانية، هادي عاوتاني هي. يلا خليكم معايا خوتي. تقال يا إكرام. شحال زوين. شوفوا خوتي العزاز، مريقه خاتره ملبيه، يا سلام. ايوا قلبيها على فمها. صافي. ايوا باقي عندك باش دايرة تخلينا. لا واش طاير لا والو، ها حنا. بسم الله، توكلنا على الله يا ربي. شوفوا هادشي المتبعين دمهم عايشه، غيعجبهم هادشي. يلا خوتي، يلا معنا الطبيله. تحياتي لكم اخوتي، تحياتي لكم كبيرة بزاف. السلام عليكم، كي دايرين؟ كي داير وليداتكم؟ كي دايرين نتوما؟ كي دايرين مع الاحوال؟ ايوا نتوما غير تشوفوا وجدوا لنا نهار الغدا، زعما بحال اللي جاو عندهم الضياف. دارت لنا الغدا على النهار، قالت لك كنتو مخيمين هاربين علينا في الموسم، قلت لك والله تندير لكم نهار الغدا. الله يرحم الوالدين، الله جابت لنا الغدا ديال بالليل. يا قبلوا علينا. هي الغديوه ديالنا. ها السلام. راهم يقبلوا على امهم عايشه. تحية ليهم وتحية اللي تابعنا كله، ويعطيهم صحيحتهم ويخلي لهم وليداتهم فالتالي العواشر وكيبغيوني وخصهم يشكروا هاد الغدا. انا قلت لهم بطاطا برا، جوج لهم الغدا. ايوا هما فما كان ناكل شاي هالنهار عاد غنتغداو، قعدوا هما عاد غنتغدى هالنهار، قلت لهم هالنهار غندير الغدا. زعما بحال اللي حسبتينا جينا عندك ديالها. لا نهار ضايفي. سيدي. شكرا ليهم وكنبغيهم بزاف. ايوا يتبعونا على هاد الغديوه وراهم عارفين زعما نقول لهم. مو الزرع ما كتبعديش منه. ايوا الزراعة بغينا سميده نديرو حريفه. الزرع شوف كي غادي ندير نحولو مع الخيمة، خليتو هنا. هي السوس غتحول مني. ما انت بحالك لا سوس ولا فار انت. السيمانة الاخرى، السيمانة قعدت ما جاتنيش بلا زرع. عاد طحنا ما كملناش حتى 5 ايام هذه اخوتي وهي كتصب الزرع. ايوا ضروري. ايوا تابعونا اخوتي.